الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اشكروا الله على نعمائه الجلية والخفية بالصلاة والأضحية، فإنها واجبة على كل مسلم حر مكلف مقيم موسر عن نفسه زكية. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالعود فصيبوا بها نفسا. وقيل له: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. الحديث. وقال عليه الصلاة والسلام: من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحزر مسلانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بآيات وذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف ورب رحيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقداهم علي، وأقرهم في ابن كعب، وعالمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة أجمعين. اللهم في العباس ورده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوا من بعد غرضا، من أحبهم فبحبه أحبهم، ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يرونهم ثم الذين يرونهم، والسلطان العادل ذل الله في الأرض، من أكرمه وكرمه الله، ومن أهانه وهانه الله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين بالإمام العادل والخير والطاعات واتباع سير الموجودات. اللهم اجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وهم وتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.